السلام عليكم لا فامي ماروكيرس معكم في نوفيل فيديو. الوغ فيديو توت سامبل. اليوم حنا بزد 800 فيديو اللي عجباتكم، موتور اللي عجبكم. نجيبو واحد الدوير عاوتاني ونديكم معايا تسركلو معايا، و ميم طون بغيت نهضر لكم على موضوع كيف ما بغا يكون. وجاتني ليدي، عندي فكرة علاش ما نهضروش على المطر، بلوتو ما نهضروش على السوقان والناس اللي مجمكين، الناس اللي ما عارفين والو في السوقان، في الموتور ولا فيتاس لا ولا هادي ولا لا يديك ولا يخليك. دونك فوالا نبداو هكا، ومحد ما حنايا غادي كندورو ونفيدو دوك الناس تا هما، لان ماشي عيب ما تكونش عارف تسوق موتور كبير، ولا بد البدايه لكل شيء. حتى واحد فينا ما تزاد من كرش مو كيهضر كيصوغ وكيدير. بريف الوغ بون بروميير كور ديالنا لي بازيك، مي فريمون لي زيليمون بازيك ديال موتور كبير اللي كتلقاهم في اي موتور كبير، من غير لي اوتوماتيك لي ترانسميسيون اوتوماتيك. كنهضر على موتور سامبل. دونك كيكون عندك اش غادي نقولو 6 تاع لي زيليمون، 5 تاك تاك تاك، 5 تاع لي زيليمون اللي عندكم خاصكم ديما تكونوا عارفينهم. ليليمون الاول اللي هو نورمال وهو لا بواني داكسيليراتور اللي هي هنايا قدام ديالها كيكون ديما فران ديال قدام. دونك فران ديال القدام بوحدو سيباري. هادشي هادي دونك هادي ما كتحركش، بواني ما كتحركش. وهنايا هاد اللوفي هذا هو اللوفي ديال لومبرياج. اللوفي ديال لومبرياج اللي هو لو رول ديالو يسيباري رويضات اللور من الموتور. يعني في الوقيته فاش كنبركو عليه رويضات اللور كتكون ليبر، ما كيبقاش محكم فيها الموتور، لا كيجرها ولا كيدفعها، واخا تكسيري ما كيوقع والو. دونك سينون في الرجل اليسريه، الرجل اليسريه كيف ما كتشوفوا عندكم السيليكتور ديال الفيتاس. انا غادي نوقف وغادي نوريه لكم. والرجل اليمنيه عندكم الفران ديال اللور اللي هو سيباري. دونك هادشي بالنسبه لي زيليمون بازيك ديال الموتور. حنايا غادي نمشيو واحد شويه، دونك غادي نتمشاو واحد شويه وغادي نوريكم البلاصه اللي نقد نوقف فيها اون توت سيكوريتي، وغادي نوريكم كيفاش كتقلع بموتور. هو الحاجه اللي خاصكم تعرفوا اللي هي اساسيه، وهي غير كيفاش دوز داك بروميان. ودوك الروايد خاصهم يدوروا باش اون فوا تحط رجليك فوق لي بوز بي ديالك، تشد ليكيليبر ديالك، ديك الساعه راه ما باقي الاخر كله ساهل. وانا اللي كنصح به وهو انه جوستومون الا بغيتو تعلموا سيروا شي بلاصه خاويه كيف ما القاعده، باش ربي السلامه الا فقدتو السيطره على الموتور وطحتو ولا زاد بكم الموتور وطلقتو ليه، بلوتو ما يوقعش لكم، ما يكونش شي واحد جاي موراكم ولا شي حاجه وما توقع لكم شي حاجه ربي السلامه. بريف هذه هي النصيحه الاولى، لانها نصيحه اساسيه باش تعلم وما تخلعش وما تضرش الموتور. غادي نوقفو هنايا احسن. الوغ اش كنا كنقولو؟ دونك هنايا كيف ما شفتو هذا هو السيليكتور، هذا هو السيليكتور دو فيتاس، هذا هو السيليكتور ديال الفرين. بريف لا بروميير شوز اللي غادي ديرو وهي تشد لومبرياج ديالك وغادي تضغط على هاد السيليكتور هذا برجليك لتحت. دونك ها انت بروميان كتمشي هاد البوله الخضراء ما كتطفى. دونك ها انت دابا بروميان عندك جوج تاع الحلول باش تعلم، باش تبدا فريمون تولف ديك القضيه تاع التقليعه تاع الموتور وتعرف العبار ديال لومبرياج تاع كيفاش داير. انا كنصحكم تطلقوا لومبرياج بشويه
شويه مي فريمون بالخاطر نورمالمون الموتور كيزيد بوحدو، هانتوما شفتو مي كيزيد بواحد الفيتاس صغيره. هنايا تقدو تكسيريو اسمومون تقدو تكسيريو وتلقوا لومبرياج بمره، طلعوا رجليكم وزيدوا معاكم مع الطريق، دونك ما غاديش تحتاجوا باقي تقيسوا لومبرياج. دونك نورمالمون هذه هي الطريقه الاولى باش غادي تبداو. ما تحاولوش تكسيريو بزاف، لان الا كسيريتو بزاف يا ربي السلامه وطلقتو لومبرياج خطره الموتور غادي يعلق بيك. دونك هذا كيتسمى كو دومبرياج، الموتور كتعمرو مزيان وكتطلق ليه داك الجهد كله اللي عمرتي ليه في مره واحده، دونك كيزق مقلع الموتور. دونك اون فوا حنا زايدين اون بروميير راك شفتو ما شونجيت ما والو، ديك الساعه اسهل حاجه بغيتو دوزو الموتور طلع في لي ريجيم، كنتو غادي مسركلين تسركيله عاديه، دونك كنصحكم انا في 4000 تور مينوت تشونجيو الرابور ديالكم، كيبقى الموتور مرتاح، الكونسوماسيون حتى هي دونك ترونكيل. لا تيدوزو واحد الطوموبيلات هنايا، دونك هاني غادي نشد لومبرياج، غادي نطلع هاد المره هادي غادي نطلق لومبرياج وغادي نبقى مكسيري. فديك الوقيته فاش كندير هاد العمليه هادي كنطلق على اكسيراتور، وفي الوقيته فاش كنسالي كنعاود نكسيري. دونك هاني غندوز دابا طروازيام وهاني غادي ترونكيلمون. ابخي كاينين الماطر اللي فيهم كيبان لكم هنايا رابور اونجاجي، بالنسبه للماطر اللي ما فيهمش غادي تمشيو على حساب ودنيكم. دونك هنايا 4000 تور مينوت راه الموتور ما عمرش بزاف، ما غاديش نحتاج نشونجي، انا ما بغيتش نشونجي لان غادي ب 67 كيلومتر في الساعه، دونك ما غاديش نحتاج نشونجي الا ما بغيتش، مي نقد نشونجي كومام الا بغيت ننزل مثلا الموتور يبقى غادي في 3000 تور مينوت غادي ننزلو. دونك ما غادي نطلع، ما تحتاجوش تعرفوا اين رابور فين كاينين. لي رابور لي بلو با وهو بروميير، قد ما نزلتو غادي تبقاو تبركو باش تنزلو، لان كتطلعوا لي فيتاس والعكس فاش كتنزلوهم. دونك فاش كتبغيو تفراني ولا شي حاجه كتنزل كلشي بدقه وحده، كتسمع الموتور ديالك كيفاش واش مخنوقه ولا لا. قد ما الموتور مخنوق وانت كتفراني خاصك تنزل الفيتاس، تنزل الفيتاس حتى توصل لواحد الفيتاس اللي الموتور فيها هو مطلوق واحد شويه اللي غادي يعاود يمكن لك تكسيري. دونك فوالا هادو هما لي باز. هانتوما كتشوفوا انا غادي جوبونس دابا 4 حنايا فين كاينين، غادي الموتور مطلوق ما فيه حتى ما عنده حتى مشكل، يرولي بهاد لا فيتاس هادي وبهاد الرابور اللي هو اونجاجي. فوالا دونك هادو هما لي باز، مي فريمون لي باز ديال السوقان ديال الموتور. اون فوا دوزتو داك بروميان ضرور وايد، ما باقي الاخر سي جوست دو لا لوجيك. طلع واحد ما انت غادي وكتكسيري الموتور كيتخنق كتزيد طلع، بغيتي تنقص كتنزل حتى كيولي الموتور مطلوق. دابا هاني ناقص، خاصني دابا ننزل الرابور التحتاني، هاني نزل دابا هاد الرابور هذا خدام ليا، دونك كنبقى غادي به تو سامبلومون. لان جو با اون مود كوندويت سبورتيف ولا هادي، دونك ما عنديش لاش نخلي الموتور يبقى ديما مزير. وكيف ما القاعده دونك هانتوما راني شونجيت، ما غادي شاد واحد لا كوندويت ترونكيلا، حنا مسيركلين دايرين مع راسنا، ما غاديش نحتاج ديك واه واه واه، لا داكشي ما خدامش دابا. دابا اللي خدام هو انه حنايا كندورو مع راسنا، انا كنعطي داكشي اللي كنعرف باش الناس اللي ما كيعرفوش يسوقوا ما عمرهم ركبوا فوق شي موتور كبير يعرفوا شنو هما لي باز. هادي لا فاصون ديالي، كاينين بزاف تاع لي فاصون، مي جو تروف كو هادي لا فاصون لا بلو سان باش بنادم يتعلم، وما تقلبش من الاول على لا فيتاس، قلب من الاول على لا ستابيليتي.
الطريق هادي عزيزة عليا حيت الكودرون ديالها باقي جديد وفيه واحد الكريب يا سلام. ونحن رجعنا لطبربيق. غادي نساليو الفيديو واقيلا هنايا، نخليو واحد شويه المره الجايه ان شاء الله. قولوا لي الى هذا الفيديو هذا عجبكم، نتمنى انه يكون عجبكم. اللي عجبو يضغط على داك لايك. بالنسبه للناس اللي جداد ما تنساوش ديروا داك ابوني وما تنساوش داك الجرس لانه مهم بزاف الا بغيتو يوصلوكم لي فيديو جداد ديالي. بريف انفيتيكم ترجعوني الجروب ديالي ار اس كانغ فيسبوك، باش اللي بغى اللي عنده دي زيدي على دي فيديو جداد بغاني نديرهم شي موضوع نهضر عليه. اصلا هاد لي فيديو تاع الموضوع تاع كومون فير كيفاش دير هادي كيفاش دير هادي غادي نكملوهم، غادي نحاولوا نجبدوا ديما شي حوايج جداد. كيفاش نيغوسي لي فيراج مثلا، لاكسيليراسيون ماكس، بزاف تاع الحوايج اللي غادي نقد نوريهم لكم على حسب داكشي اللي كنعرف انا كيف ما القاعده. دونك نتوما قولوا لي في لي كومونتير، ليسباس كومونتير راهو ديالكم، انا ديما كنقرا ليسباس كومونتير باش نعرف اشنو بغيتوني ندير واشنو ما بغيتوش ندير. بريف نتمنى انه الفيديو يكون عجبكم عاوتاني مره اخرى، ومن هنا لتما تهلاو ليا في راسكم. تشوس لا فامي.